احمق‌ها بوی کباب شنیدن. جمهوری اسلامی نیروی نیابتی نداره. یمن میجنگه چون با ایمانه. حزب الله میجنگه قدرت ایمانی او رو به میدان میکشونه. حماس و جهاد میجنگن چون عقیدهشون اونها رو وادار میکنه به این کار. اینا نیابت از ما ندارن. ما اگر یک روزی بخوایم اقدام بکنیم احتیاج به نیروی نیابتی هم نداریم. نجحت القوات المسلحة في إفشال هجوم أمريكي بريطاني على بلدنا، حيث تم استهداف حاملة الطائرات USS هاري تورمان وعدد من المدمرات التابعة لها، بالتزامن مع بدء الهجوم العدواني مساء يوم أمس على بلدنا. ونفذت العملية ب8 صواريخ مجنحة و17 طائرة مسيرة. وقد أدت العملية بعون الله تعالى إلى الآتي: أولاً إسقاط طائرة F-18، وذلك أثناء محاولة المدمرات التصدي للمسيرات والصواريخ اليمنية. ثانياً مغادرة معظم الطائرات الحربية المعادية الأجواء اليمنية إلى أجواء المياه الدولية في البحر الأحمر للدفاع عن حاملة الطائرات أثناء استهدافها. ثالثاً فشل الهجوم المعادي على الأراضي اليمنية. رابعاً انسحاب حاملة الطائرات USS هاري تورمان بعد استهدافها من موقعها السابق نحو شمال البحر الأحمر، وذلك بعد تعرضها لأكثر من هجوم من قبل القوات الصاروخية والقوات البحرية وسلاح الجو المسير. يمكن أن يؤهلوا عن الدخول بمستوى مواجهة اليهود والقضاء الخطواتيين والإحباط الأماراتيين. لابد